الحمد لله حمدا كثيرا صلاه وسلاما دائمين متلازمين الى يوم الدين وبعد المحشر عباد الله. اتقوا الله واعلموا ان الله امرنا بامر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكه قدسه وثلث بالمؤمنين من عالمي جنه وانسه. قال قولا كريما تعظيما لقدر نبينا وتفهيما لنا وتعليما: ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اجعلنا بالصلاه عليه من الفائزين ولحوضه من الواردين وتحت لوائه غدا من المحشورين وسنته وشريعته من العاملين ولقبره الشريف الكريم من الزائرين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا وفيته ولا غائبا الا بالخير الى اهله واوطانه رددته. اللهم انصر الاسلام والمسلمين وأعلي كلمة الحق والدين المبين. اللهم انصر من نصرنا ونصر الدين واخذل الكفر المشركين المجرمين يا رب العالمين. لا تؤاخذنا بما يعمل السفهاء منا قد طرحنا لصالحنا ومسينا لمحسن كرمك يا أكرم الأكرمين يا غياث المستغيثين. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ولا حول ولا قوة إلا بالله. عباد الله، اتقوا الله واعلموا أن الله يأمر بالعدل وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وأقم الصلاة ورحمة الله. سبحانك يا عبد الله إلا ما علمتنا يا ربنا لا أن نشكرك شكرا الحمد لله. وبارك على روح سيدنا محمد في الأرواح.
أين تربوا؟